هذه القصيدة الشعرية قررت أن أقدمها لأعبر بصوتها هذا أقل شيء نقدمها لحبيبتي أرض البطولة والرجولة هذه القصيدة مقدمة من شاعر جزائرية شكرا لك أيها طوال جزائر على هذه الكلمات التي سنلقيها بعد قليل استهداف وجرائم في حقي أتكلب بكل صدق ألا تستحون وغزة تقصف وأنتم نائمون عن الحق صامتون أنا لست مجهولة استسب أنا غزة يا عرب أنا أرض حاضرة الشهداء وسأهزم كل العداء مباني أنهارت ودماء في الميدان سالت جراح غزة تنزف والكل يضحك ويعزف سأقاوم حتى مصري لا ظلم ولا قهر لن أنهارت لن أنسى ثوب العارت لا أنهارت لا أنسى ثوب العارت لا ألعاب صاروخ ولا نارت لست الحدادة أمام الأعداء وواجهت الأيام السوداء إلى ما تبكي أطفالها وهي تقصف أبنائها وأيضا تقصف أمهاتها يا الله عليك بأصحاب القرار سأصبد الجراح عليك بأصحاب القرار سأضمد الجراح بالقوة والعزيمة والكفاح ستمتر السماء فرحاً ويكون لغزة أعظم مخرجاً يا ربح بأراضيها غزة وأهلها لا إله إلا الله محمد رسول الله أخوكم الإعلام العباد زيد من فلسطين المصير من فلسطين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ترجمة نانسي قنقر